بعت بيض، بعت بلس، بزغت. تعرف ايش معنى بزغت؟ ايوه كنت بكره بزغ، وقع لي مبلغ وعلاقي قاعد. العلاقي لقيت كان يبزها الوالد، ديها الوالد يخزن، والمبلغ والكل كل شيء كان يبزها الوالد الله يرحمه رحمة الله. واخي محمد والكل كان شلوة كذا. مرة وقع لنا موقف، طبعا كنت امشي رجل من هبرة الى باب اليمن بالعربية اشتري بلس، أسير عصر أرجع قبل المغرب. جاءوا العربية حقين ملان بلاس، كنا نمر من مسيك، وهنا الكارثة. الأصابة عشر بالضبط. يرسلوا لك طفل، شوف على ذكاء تشاغلك. بعد ادالي مصطلح الصدق ان انا مستحيل انا اقولها انا، لكن بضطر يعني اكمل الموقف. فرسلوا لي جاهل، بس السكين الجاهل كان يقول بكم هي هذا؟ قطعنا الاولى. اقول يا ولد، قال ها سب امي، سب امي، وقرح يبكي. يا ولد ما ادري الا وخلق الله حوجه، الذي بحديده والذي بسلك والذي بصميل عشان يضربوك ولا عشان البلس؟ علشان الاثنين يقولوا بلس ضربوني. أدريت الله وحوش وخلق الله وهات، وأنا معي كان معي عصا، أشي نقول صميل يفتجع المشاهد، عصا صحيح. هات يا أبي هات. أنا واجهتهم يعني. أيوة أنا أفعل واحد ويفعلوا عشر، أنا أفعل واحد ويفعلوا عشر. أدى الله لي واحد شيبه خاريني، جاء فرع عليه، فرع علي، كان يفعل لهم ثنتين يفعل لي واحدة. المهم له فرع علي. بعد ما قرح نفس الضمر، واصحابي حق الحارة واحد الله يذكره بالخير قدو في الصين، يعني ما شاء الله علم عنده، اسمه وسيم عبد الله بغاجة، احنا كنا نسميه وسيم انقع على اسم جده، جده انقع. وهذا من اصحاب الحارة والجيران. ابصر بعيد وبيقول يا سمي تعال، والبلس حقي بخيرات 30 حاجة، بس بيصيح لي من ده يا سمي الله يرعاه. فأخذت النصيب الأكبر في الضرب حق هبره. هذه من ضمن المواقف، من ضمن المهن الذي مارستها. أيضا اشتغلت بناء تليوس بلاء. أيوة. وعلمت أخي الذي بعدي. أيوة أنتم ما شاء الله كثير. أيوة إحنا 9 أخوة، الله يحفظنا جميعا وإياكم. احنا جميعا إن شاء الله ومن حضر. فهذا من ضمن المهن البناء. كنت أحيانا أتخيل أبكر الصبح، يعني متعود على العمل بناء، أشتغل بناء إلى مغرب ورجع. اتصل لي محمد معانا عرس، قول لي يلا أفعل مسرحية. أيوة أفعل لي دش ذي واستبق البسل بينه وخلي يلا. وأخي محمد كان حياتي تبدأ من بعد الساعة 10-11 الليل. المسرحيات كانت أغلب عائلية تقناري زمان. أحكي لك موقف، طبعا كانوا يموتوا ضحك. هذا أخي محمد والأخ نجيب الغزي الله يفتح عليه. فمرة سافرت أنا وصلاح، صلاح الله، ونوجه من هذا المكان ألف تحية وشكرية. فسافرنا وإحنا كان معنا تصوير مع السعيدة، كنا معنا غير يعني حفل عن في تعز ونرجع. سافرنا وصلنا لأزمارة، اكتلبنا بالسيارة، وانت انتوا لسه صلاح لحالة. أنا ولسه صلاح وحسن مثنى وحسن الجماعي، نوجه لهم هذا البرنامج جميعا نجينا معنا ضل تحية. فاكتلبنا، أنا أقول لي كسر مع التهشم، حسن مثنى نفس الخبر، حسن الجماعي يقول لي دقة صغيرة ونكركها بورق، صلاح الوافي في يده اشتطت هذه اليد. وبعده وإحنا مريضين، قالوا كلهم في الأنف إلا هو بطولة. أيوة. بعد أسعفتهم أنا، وأنا المتضرر بينهم الأكثر.
بس أنت يمكن كنت أكبرهم. يمكن الحمد لله. اسعفتهم لصنعاء وطلعت السيارة من شمال إلى صنعاء، وصلت وهم مطروحين، وأنا وصلت عاد. أنا قلت شو وصل غير أسلم عليهم وأروح على البيت. وصلت وقالوا لي الدكتور حامد نوجه له من هذا البرنامج كل تحية والشكر له. فقال الدكتور حامد ضروري إنه أدخل أفعل أشعة أو فحوصات مش عارف. يلا تمام. دخلت قالوا لي كسر مع التأشم. تقول لي مالك؟ أنا بين أحرك نخرتي وفعلها. قال أنا بين أحرك نخرتي أنا بخير ما فينيش. قالوا ضروري ما فيش حتى أدم وقتها، ما مخدر مخزن. فدخلت فعلت خلاص. قالوا لي صوم لا ظهر. أنا ما أقدر وأنا أقدر أجاوب الصباح. قالوا الصباح قالوا خلاص يقول لي يصوم لا عصر. كنت الظهر جاوع سوي دورنا غدا تغديت. كان باقي معي علاق يصد أكلتها في المستشفى. دخل الدكتور عصر وأنا مخزن. قلت له وجهي الصبح صوم الصبح. أيوة. محمد أخي ونجيب الغزي جولة عندي العشي خزني للمستشفى. قالوا معنا حافل ومعنا عرس. قلت لهم صلوا على النبي أنا عدا أفعل العملية بساعتي. الليل الصبح إذا صرت ألحق الحفل الصباح كذا نجي ألحقكم، ما لحقش كذا نجي أجي العرس. قالوا يلا تمام. دخلت فعلت العملية يا صاحبي. ما أدري شيء يحن فعلوا للعملية ولا أدري تيحن صحيح. مخدر ونجي جوا العشي محمد أخي والأخ نجيب. تقول عندي السؤال أنا كنت بالصندقة هاني ما استرشت نفس وكل أملك. وهم سهروا العرس كملوا العرس رجعوا مخزن عندي لو ما فكت. يا معنا بس قلت عاد الحق العرس. أنا كان مني صدق يعني أنا غير شفعل العملية ويلا أنا داري أشبه من عملية. الموضوع كبير لكن الحمد لله هذه من ضمن المواقف. مواقف في الطفولة حصلت لك مع أخوانك بالذات، ممكن من أقرب واحد من أخوانك تقريبا محمد قحطان. أكيد هذا كان مواقف حصلت لكم وأنتم صغار ما تنساهاش، سواء مضحكة أو مواقف صعبة. أنا أقول لك بالنسبة لهذه المواقف، وطبعا أكثر المواقف أنا ومحمد أخي في الطفولة. مرة شوف هو الغطاية حق الفول الغطاية تولى عاد كان الناس يعني ما لهم شيء بيأكلوا فول وفاصوليا. ما هذا ليه ما تحصلش الغطاية تولى نهائيا. قدم يشيلوا لهم من هذا البلدي يضغطوا في البيت. أيوة يقول لك يعني حفاظا على الغاز والإسراف مش تمام.